العمليات دي كلها خلت إبراهيم يكتسب لقب صياد الأفاعي، لأن الدبابات كانت زي الأفاعي وهو كان بيصطادها بمنتهى السهولة واحدة واحدة. وبقى إجمالي خسائر العدو في قطاعه 15 دبابة ومئات القتلى. وفي سنة 59 إبراهيم سافر الاتحاد السوفيتي، أخذ دورة أركان حرب لمدة 6 شهور، تعلم تكتيكات متقدمة في التسلل والعمليات الخاصة، ورجع مصر وبقى قائد كتيبة صعقة. وفي حرب اليمن اللي كانت من سنة 62 ل 64 قدر ينفذ هناك عمليات كتير، كان بطل فيها. ولما جت نكسة 67 مصر كلها كانت في حالة صدمة، جيش العدو احتل سيناء وبقى بيتباهى قدام الكل بانه لا يقهر. ابراهيم اللي كان في الوقت ده بقى نقيب ما كانش شايف كده. وتعالوا شوفوا ابراهيم البطل المصري عمل ايه. سنة 1968 اللواء محمد احمد صادق مدير المخابرات كلفه بقيادة مجموعة صغيرة مكونة من 39 راجل، سموهم المجموعة 39 قتال تحت شعار رأس النمر. المجموعة دي تأسست لاستعادة الكرامة بعد النكسة. وفي أغسطس من نفس السنة إبراهيم قاد عملية نسف قطار إسرائيلي في الشيخ زويد بسيناء. العملية دي قدرت تحصد 123 جندي إسرائيلي ودمرت معدات تقيلة. حجم الخسائر ضخم جدا في جيش العدو. كانت رسالة لولاد كوهين بتقول احنا لسه هنا ومش ممكن ننتهي أبدا.